نقول بصراحة طبعا. في ما يحصل في جامعة الملك خالد في فرع السامر للبنات من اختلاط، يعني الدكتور يدخل على البنات في القاعة ويشرح لهم وما يفصل عنهم سوى أمتار. طبعا ما أسأل أنا الآن عن حكم الاختلاط، فقول النبي صلى الله عليه وسلم إياكم والدخول على النساء كان الجواب قاطع في الأمر. هذا وين يا أختي الكريمة؟ في جامعة الملك خالد فرع السامر للبنات، كليات الطب والصيدلة. في أبها؟ ايوه في ابها. طيب تسمعين الجواب. يعني وجهوا المسؤولين وارشدوهم، يعني افعلوا ما يملي عليكم الشر. في المساله هذه تخص اعراض بناتنا، وفقكم الله لما في السداد. يعني الان في الكليه حتى ما توجد شبكات تلفزيونيه ممكن انها تخدم الطالبات وتحفظ اعراض. لو ذهبنا نتحدث عن الطب في بلادنا والتطور الحاصل قبل 10 سنوات الى يومنا هذا، لوجدنا ان بلادنا تستطيع ان تتباهى وان ان تنافس بعض البلاد الأوروبية وبعض المناطق الشرقية لجودة الطب، ومع ذلك لم يكن هناك اختلاط. فإقحام الأخوات في الاختلاط في مثل هذه الأزمنة ما معناه، ولهذا أتمنى من المسؤولين، وقد سمعنا بعض المسؤولين يتحدث أنه لا يمكن أن يوجد اختلاط، فإذا كان كذلك فهذه التصرفات الفردية التي تخالف منهج هذه البلاد وتخالف ما سارت عليه حكومة خادم الحرمين الشريفين، وكذلك يخالف الطابع العام في المجتمع، فوجود هذا الاختلاط يجب أن نحاربه، ويجب أن نمنعه، ويجب أن يكون كل الناس يتحدثون على عدم إيجاده. وأتمنى من وزير التعليم العالي مشكورا جزاه الله خيرا أن يكون له قدم صدق، وأن يكون له يد طولة في إزالة مثل هذا الأمر. والسنوات الماضية حل وافر وموجود ولله الحمد، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يطهر هذه البلاد من مثل هذه التصرفات، والله أعلم.